ايه يا حمد، ايش صح الوريق ما هذايا؟ سمعتكش. قلت لك ايش صح الوريق هذايا يا اخي، باش تباني انت عن نهار يا ربي. ريتهم هذوم مات، انا نقلعهم كان انت مازال تبقى فيه الكوناج. ايه. اك باش تترد. حميد الفرجاني طردوه خاطر ضرب مدام نفيخة بطابورية. انا عندي سبب. شنو هو؟ حبيت نفشها. انا وليسا باش ينقلو. ال lycée اللي قرا فيه الكسرو كي كان صغير. وقتها تبدا. بس تبقى هنا. وانتي شو مدخلك؟ حبك تبقى بحذايا. اي حتى انا نحب نبقى. المرة هذه ضربت واحدة بطابورية، المرة الجاية ندغرب prof. خلينا ما نمشي. تخافش ما تخافش، عندي خطة. يا ولدي انا خطة فاش تحكي يا ولدي؟ لازمني منع ولازم. ما تنجمش تمنعه يا ولدي، خليه يمشي يقرا على روحه، الإدارة قوية، خليه يمشي ال lycée الآخر normal راهو.